un autre exemple في لي زينيكواسيون ديال الكوسينوس، ولكن هذه المره ديفيرون، كاينه واحد لا ديفيرونس هنا. اوكي، اذا شنو هي لا ديفيرونس؟ العدد هي المقارنه مع زيرو، والعدد اللي مضروب في كوسينوس، العدد اللي مضروب في كوسينوس كي داير ناقص راسين جوج، العدد نيجاتيف. اذا انتبهوا، شي رجعتي لي فيديو اللي قبل، العدد اللي كيكون مضروب في الكوسينوس ولا العدد اللي كيكون مضروب في السينوس كيكون بوزيتيف. هاد المره العدد نيجاتيف. كاينه واحد اختلاف بسيط، ماشي بزاف، اختلاف بسيط. هادشي علاش خاصنا نتكونسونطرو في هاد لا فيديو كذلك. اوكي، ماشي نقول صافي هاد لا فيديو غادي يكون سيميلار مع لا فيديو اللي قبل، لا مختلف، كاين واحد الاختلاف شويه. اوكي، اذا فوالا، اذا اول حاجه نديرو ريزودر ليكواسيون لينيكواسيون في هاد الانترفال ناقص جوج بي. اذا اول حاجه هي كنحلوا المعادله في ان. اذا اون ريزو لينيكواسيون. قبل منا نديرو نقادو هاد لينيكواسيون، نقادوها دائما. نحاولوا نبقاو نقادو كاع لينيكواسيون ديما. خليو الكوسينوس بوحدو في جهه. اذا شنو تولي عندي هنا؟ ناقص راسين دو كوسينوس دو اكس، خليت ناقص راسين دو كوسينوس اكس اصغر من ناقص واحد. اذا كوسينوس دو اكس، شوف هنا هاد ناقص واحد، هاد العدد يتقسم على شحال؟ يتقسم على ناقص راسين دو. شنو غادي يوقع لهاد لينيغاليتي؟ غتقلب. شو كيتقلبات؟ ولات ناقص واحد على ناقص راسين دو. شي كتقلبات حيت العدد اللي قسمت عليه كي داير نيجاتيف. اذا شنو ولات عندي؟ كوسينوس دو اكس اكبر من ناقص واحد على ناقص راسين دو، اللي هي واحد على راسين دو. اذا كوسينوس دو اكس اكبر او تساوي مناش نضرب في المرافق اللي هو راسين دو على راسين دو. علاش قلت لكم راه كاين اختلاف شي شويه؟ شوف الاول المعادله كي كانت اصغر من الصفر، اصغر شنو ولات دابا؟ كوسينوس دو اكس اكبر من راسين دو على دابا. هذه راه ايكيفالون هذه ايكيفالون هذه ايكيفالون هذه ايكيفالون هذه. صافي، هذه راه هي هذه. صافي، متفقين؟ شوف شنو وقع. كانت عندي اصغر من الصفر، شنو ولات عندي؟ اكبر، حيت العدد اللي مضروب في كوسينوس كي داير نيجاتيف. اذا هنا خاصنا ننتبهوا. اذا فوالا، اذا نمشيو نحلوا المعادله. اون ريزو ليكواسيون. هنا الايكواسيون هذه كوسينوس اكس ايغال كوسينوس دو اكس ايغال راسين دو سور. ديما نتوما ديروا هذه القضيه هذه، بدا بالمتراجحه سير معاها تتخليها شنو؟ تتخلي كوسينوس بوحدو في جهه، كوسينوس ولا السينوس بوحديتها. صافي، ديما خليها بوحديتها. اذا شنو ولات عندي؟ كوسينوس اكس. غنمشي نحل المعادله كوسينوس دو اكس ايغال راسين دو سور. باش نحلها بالمتراجحه خاصني نمشي نحلها كمعادله. اذا كوسينوس سور ا دونك ا، نحلوا هذه المعادله في ا. اذا باينه. اذا كوسينوس دو اكس شنو تولي عندي؟ كوسينوس دو اكس ايغال راسين دو سور 2 اللي هي كوسينوس ديال على 4. اذا اكس تقايس على 4 زائد جوج كابي، بحيث ك تنتمي الى زاد، و اكس تقايس ناقص على 4 زائد جوج كابي، بحيث ك تنتمي الى زاد. اذا هادو هما الحلول فاش؟ في المجموعه ا. دابا شنو نمشيو نديرو الحل في هذا المجال؟ نمشيو نديرو التأطيرات كذلك. إذا اون ريزو ليطاب الثانية، اون ريزو ليكواسيون، يعني هاد ليكواسيون هادي ليكواسيون دونك ليكواسيون اللي هي كوسينوس اكس ايغال راسين كوسينوس اكس ايغال راسين دو سور 2، يعني هاد ليكواسيون المعادلة هادي، ولكن سور لانترفال موان دو بي بي. إذا غنديرو التأطير الأولاني، التأطير الأولاني نحطو بي على 4 زائد جوج كابي في هاد المجال.
إذا نزيدو ناقص بي على 4 من جميع الأطراف، باش تمشي بي على 4 نزيد ناقص بي على 4 من جميع الأطراف، إذا بي على 4 زائد 2 كا بي ناقص بي على 4، إذا ناقص 2 بي ناقص بي على 4 بي ناقص بي على 4، إذا بي على 4 ناقص بي على 4 مشات، إذا تبقى لنا 2 كا بي محصور ما بين ناقص 2 بي في 4 هي ناقص 8 بي ناقص بي هي ناقص 9 بي على 4، وهذه بي 4 بي ناقص بي هي 3 بي على 4. إذا مشات بي من جميع الأطراف بقات لنا 2 كا محصور ما بين 3 على 4 وناقص 9 على 4. نضرب في 1 على 2 إذا 2 كا كذلك 3 على 4 في 1 على 2، إذا بقات لنا كا محصورة ما بين إذا ناقص 9 على 8 و 3 على 8، يعني كا محصورة ما بين إذا 0.4 وناقص 1.1، إذا كا إذا 0 1 ناقص 1 ناقص 2، إذا ناقص 1.1 تقريبا هي هذه و 0.4 تقريبا هي هذه كمثال. إذا شكون من الأعداد النسبية اللي عندي ناقص 1 و 0، إذا puisque K appartient à Z, alors K ممكن ياخذ ناقص 1 و0. إذا الطالب الأولاني شحال غادي يعطيني من أفصول، شحال يعطيني من حل؟ يعطيني جوج ديال الحلول، بيسكو كا عندها جوج ديال القيم. إذا بور كا إيكال بور كا إيكال موان 1 غادي نمشي نعوض كا بموان 1 بي على 4 زائد جوج ناقص 1 بي، دير لي كتقيس بي على 4 ناقص 2 بي، إذا توحيد المقام بي على 4 ناقص 8 بي ناقص 8 بي اللي هي ناقص 7 بي على 4. إذا بور كا إيكال 0 شحال عندي من حل؟ شكون هو إكس؟ غنمشي نعوض كا ب 0، إذا بي على 4 زائد جوج 0 بي، دير لي كتقيس بي على إذا شحال من حل لقيت جوج ديال الحلول. التأطير الأولاني، إذا التأطير الأولاني عطاني جوج ديال الحلول. نمشيو نشوفو التأطير الثاني. نمشي نأطر ماذا؟ نأطر ناقص بي على 4 ناقص بي على 4 زائد جوج كابي، إذا ناقص بي على 4 زائد جوج كابي محصورة ما بين ناقص 2 بي إي بي. شنو نزيد من جميع الأطراف؟ نزيد بي على 4، عندي ناقص بي على 4 نزيد بي على 4، إذا ناقص بي على 4 زائد جوج كابي زائد بي على 4 إذا ناقص جوج بي زائد بي على 4 بي زائد بي على 4، إذا تبقى لنا 2 كابي وسط، إذا ناقص جوج بي في 4 هي ناقص 8 بي زائد بي اللي هي ناقص 7 بي على 4، و بي 4 بي زائد بي اللي هي 5 بي على 4. نختزلو البي تبقى لنا 2 كا تساوي 5 على 4 هنا ناقص 7 على 4، نضربو في 1 على 2 إذا تبقى لنا 2 كا إذا فينالمون تبقى كا محصورة ما بين ناقص 7 على 8 و 5 على 8، إذا كا محصورة تقريبا ما بين 5 على 8 تقريبا هي 0.6 ناقص 7 على 8 هي ناقص 0.9.
اذا ناقص 0.9 هنا 0.6 تقريبا هنا. اذا شحال عندي من قيمه؟ عندي 0. اذا بيسكو k appartient à z alors k égale شحال؟ 0. بقات قيمه واحده ديال k. شحال من حل؟ التأطير الثاني شحال يعطيني من حل؟ يعطيني حل واحد. اذا x تقايس معهم تما ناقص بي ناقص بي على 4 زائد جوج صفر بي اللي كتقايس ناقص بي على 4. التأطير الثاني عطاني حل واحد، التأطير الاولاني عطاني جوج بالحلول. اوكي اون بلاس لي سوليسيون سور لو سيركل تريغونوميتريك. اذا نحاول نخلي هاد لاباج. اوكي نخلي هاد لاباج هادي ندوز لهنا. اذا ندوز لهاد كاستيون دو نمسح فيها. دابا نمسحو شي شويه. اذا توجور اون في بوز بور بروندر دي نوت. إذا الحلول راهم مكتوبين عندي تما، نزيد نمسح شي شويه كذلك. فوالا إذا اون بلاس les solutions trouvées sur le cercle trigonométrique. واحد. إذا ناقص واحد راه باين. إذا ناقص واحد هذا واحد. فوالا. إذا أون بلاس لي سوليسيون. التأطير الأولاني عطاني جوج ديال الحلول. إذا ناقص 7 بي على 4 و بي على 4. إذا بي على 4 ساهلة في الرسم. إذا نقسم بي على 4 وناخذ شحال من طرف؟ بي على 4. بي على 4. بي نقسم على 4 وناخذ جوج بواحد. إذا هي بي قسمت على 4 ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها 4 وناخذ طرف واحد. إذا هذه بي على 4. ولكن شنو اول اوفسور خداتو؟ اول اوفسور خداتو هو ناقص 7 بي على 4. اول اوفسور عاد خدات بي على 4. افاصيل خاصنا نرتبهم. شوف لي فيديو اللي فاتوا باش تفهم. افاصيل كنرتبهم. هاد جوج الافاصيل نتجهم لي نفس التأطير. اذا غادي يمثلوا نفس النقطه على الدائره. يمثلوا نفس النقطه على الدائره. صافي. ولكن مرتبين. هذيك النقطه شكون هو الاوفسور الاولاني اللي غادي تاخذ؟ هو ناقص 7 بي على 4. الاوفسور الثاني هو بي على 4. هادشي اللي درنا. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه راه باينه غادي تكون متماثله مع بالنسبه للاكس ديال الكوسينوس تكون هنا. شكون هي ناقص بي على 4. بي نقسم على 4 ناخذ طرف واحد من جهه لو سونس انديريكت. اذا هي هذه. اذا هو ناخذ طرف واحد. انا هي بي قسمت على 4 وناخذ طرف واحد. اذا هي شكون هي ناقص بي على 4. شحال هي القيمه هذه؟ هذه القيمه كنرجع هنا، كنرجع في البلاصه هذه. هاي كوسينوس اكس كتساوي راسين 2 سور 2. هادو هما لي زيكس اللي مثلت اللي من اجلهم كوسينوس ديالو شحال كتساوي راسين 2 سور 2. اذا هذه راه هي راسين 2 سور 2. هاد القيمه هذه راسين 2 سور 2. صافي. دابا نشوفوا الاجزاء. هاد جوج نقاط قسموا الدائره الى نصفين. ها النصف الاول ها النصف الثاني. بالنسبه لهاد جوج نقاط عندي كوسينوس ديال اكس كتساوي راسين 2 سور 2. بالنسبه لهاد البلاصه خذ شي حاجه هنا. خذ هاد النقطه هادي. خذ هاد اكس. شحال هو الكوسينوس ديالها؟ كي دايره هاد القيمه هادي مقارنه مع راسين 2 سور 2 اصغر. اذا هاد القوس هذا هاد القوس هو اللي فيه انا ندير بحال هكا. هو اللي فيه كوسينوس دو اكس كي داير مقارنه مع راسين 2 سور 2 اصغر. يعني ها انت من هادي الا بغيتي ترجع لينيكواسيون ديالك، شنو غتمشي دير؟ غضرب في 2 شنو تولي عندي هنا 2. باش نرجع دابا انا كنحاول نبين لكم بان هذه راه هي شنو؟
هي المتراجحه، ولكن غادي تبقى فيها الصغر من زيرو ولا كبر من زيرو؟ واش الصغر من صفر ولا كبر من صفر؟ هنا كانت صغر غتولي اكبر من الصفر، صافي غادي تولي اكبر من الصفر. علاش؟ حيت العدد اللي مضروب في كوسينوس كي داير سالب، صافي متفقين؟ دابا بلاتي، دابا هاد البلاصه هادي واش هي اللي غادي تكون فيها اصغر من الصفر اللي كنا كنديروا لها الناقص سالبه؟ واش هاد البلاصه هي اللي غادي نديروا فيها السالب ولا اللي غادي نديروا فيها الزائد؟ هنا عندي اصغر من الصفر، اذا المتراجحه اللي عندي هي شنو؟ المتراجحه اللي عندي هي هذه نيت واحد ناقص غاسين جوج كوسينوس اكس، ولكن واش صغر من زيرو؟ اصغر قطعا من الصفر ولا اكبر قطعا من الصفر؟ شوفنا اصغر اكبر. هذه راه هي هذا القوس هو اللي من اجله كوسينوس اكس صغر من غاسين دو سور دو، هذه واضحه، واللي من اجله كذلك واحد ناقص غاسين دو كوسينوس اكس اكبر. علاش رديتها اكبر؟ حيت العدد اللي مضروب في كوسينوس كي داير سالب. هي البدايه ديال الشرح اللي شرحنا في لا فيديو. لا بغينا نبينوها شنو نديروها؟ كوسينوس اكس صغر من غاسين 2 سور 2 ضرب في 2 من هنا وضرب في 2 من هنا. ما تبدلش المتفاوت. علاش ما تبدلش؟ حيت ضربت في عدد موجب. جوج كوسينوس اكس اصغر من 2 مضروبه في غاسين 2 سور 2 اللي هي غاسين 2 هنا. نجيب هذا غاسين 2 نجيبها لهاد الجهه، تولي عندي جوج كوسينوس اكس ناقص غاسين 2 اصغر من الصفر. مازال ما وصلت لهادي ياك؟ مازال ما وصلت لهادي. نضرب في 1 على غاسين 2 باش نحيد هذا غاسين 2 من هنا. يلا نضرب هذه نضربها في 1 على جذر جوج كامله. واش تبدل الاشاره؟ واش تبدل المتفاوته؟ ما تبدلش المتفاوته، حيت ضربت في 1 على غاسين 2 اللي هي موجب، اذا نضرب في 1 على غاسين 2. ضربت في 1 على غاسين 2 حتى 0 ضربت في 1 على غاسين 2 بقات 0. ضربت كلشي في 1 على غاسين 2. شنو ولات عندي هنا؟ جوج مقسم على غاسين جوج كوسينوس دو اكس ناقص غاسين 2 في 1 على غاسين 2 هي غاسين 2 على غاسين 2 اللي كتساوي 1. مازال ما وصلت لهادي. شحال هي جوج على غاسين جوج؟ ضرب في المرافق هنا جوج غاسين جوج مقسم على جوج مع جوج مشات تبقى غاسين جوج، اذا هذه غاسين جوج كوسينوس دو اكس ناقص 1 صغر من 0. ضرب دابا كلشي في الناقص، شنو تولي عندي هنا؟ ناقص غاسين 2 كوسينوس دو اكس زائد 1، ولكن هذه تبدل حيت ضربت في الناقص. شنو ولات عندي؟ 1 ناقص غاسين 2 كوسينوس اكس اكبر من الصفر. واش هي نفسها؟ لا نفسها. هنا اغلبيه التلاميذ غادي يدوخوا في هذه القضيه هذه، غادي يشوف هنا كوسينوس اكس اصغر من غاسين 2 سور 2، اذا غادي يقول صافي بويسكو اصغر اذا هذه غادي تكون هي الناقص. هذه اللي غادي نديرو في لاطاب دو سي نبقاو نديرو لها الناقص، لا ما نديروش لها الناقص، نديرو لها الزائد، حيت اكبر. هذه ليكيفالونس ديال التكافؤ ديالها هي هذه اكبر من الصفر، يعني غادي نديرو لها بوزيتيف بلوس. صافي متفقين؟ هذه ما عندها غير هادشي اللي كنمسح دابا، هادشي غير بينت لكم شنو كاين. بالنسبه للجهه الاخرى خذ مثلا هذه النقطه هذه كوسينوس ديالها كي داير مقارنه مع غاسين 2 سور 2 كبر. اذا بالنسبه لهذا القوس عندي كوسينوس دو اكس اكبر من غاسين 2 سور 2. سيتادير كوا؟ سيتادير المتراجحات ديالنا 1 ناقص غاسين 2 كوسينوس دو اكس شنو غادي تكون؟ غتبقى اكبر من 0؟ لا اصغر، بالعكس اصغر من الصفر. دابا حنا عرفنا الاقواس، عرفنا هذا القوس هو اللي كيمثل الافاصيل اللي من اجلها 1 ناقص غاسين 2 كوسينوس اكس كبر من 0 كبر، وهذا القوس هو اللي كيمثل 1 ناقص غاسين 2 كوسينوس اكس صغر من 0. صافي تقلبوا مولفين كتشوفوا هنا اصغر، صافي هذه هي اصغر من الصفر. ولكن لا، ديما انتبه العدد اللي مضروب في كوسينوس ولا العدد اللي مضروب في السينوس بحال المعادلات بجوج، ديما هذاك العدد اللي مضروب في كوس ولا في السين الا كان سالب كيتقلبوا.
صافي بهذه الطريقه هذه. اذا كان سالب كوسينوس اصغر من هذيك القيمه، يعني المتراجحه كيدايره مقارنه مع الصفر اكبر. عاوتاني كوسينوس دو اكس اكبر من هذيك القيمه، المتراجحه كيدايره مع الصفر تكون اصغر. صافي. اذا نتابعوا عاونوني بالكونسونطراسيون ديالكم. صافي. استيس وحده هي تزادت، هي اللي غادي تزاد صافي فقط، بقى والو. صافي. بقات المتراجحه ديال الطونجون تكون اسهل في لا فيديو ان شاء الله بروشان. صافي متفقين بالنسبه لي انا. اذا قلنا هنايا هذا القوس هو اللي فيه 1 ناقص راسين دو كوسينوس اكس اكبر من الصفر، وهذا القوس اللي فيه 1 ناقص راسين دو كوسينوس اكس اصغر من الصفر. اين قوس بغينا حنا؟ شنو بغينا؟ 1 ناقص راسين دو كوسينوس اكس اصغر من الصفر. اصغر. اذا فين هي اصغر من الصفر؟ اذا 1. اذا ناخذ هذا القوس هذا. واش هاد النقاط داخلين؟ واش هاد الحلول داخلين؟ كاينه او تساوي؟ اذا داخلين. صافي. اذا داخلين. دينا نستمروا نديروا دابا قبل ما نديروا لونسومبل دو سوليسيون نمشيو نحطوا لي بورن. دائما كنقولها لكم لي بورن ناقص 2 بي. فين هي ناقص 2 بي؟ ناقص 2 بي. اذا كنبداو بلا بورن انف بطبيعه الحال. لا بورن انف اصغر بورن. اذا ناقص 2 بي. اذا هي صفر. خاصني نمشي في المنحنى المعاكس. ناقص 2 بي يعني نقص دورة. هي صفر. اذا هذه ناقص 2 بي. اذا هذه ناقص 2 بي. يلا نطلقوا منها ناقص 2 بي ونبقى غادي. انا غادي كنرتفع ناقص 2 بي. نبقى غادي كنرتفع يعني نمشي في لو سونس ديال ناقص 2 بي. نزيد على بي ناقص 2 بي. زدت على بي ناقص 2 بي زائد بي هي ناقص بي. اذا هذه بدات ناقص بي. عاوتاني ناقص بي زيد عليها نصف دورة. ناقص بي زائد بي هي 0. اذا هي 0. انا وصلت هنا 0. صافي. مازال وصلت للبي مازال. اذا الصفر دابا. الصفر زيد على نصف دورة. صفر زائد بي ها هي نصف دورة هي بي. فوالا. اذا صافي ساليت المجال بي. صافي سالينا المجال. اذا نعاود كانت ناقص بي 0. لا ناقص بي ناقص 2 بي. هذا هو الصغير. ناقص 2 بي. شنو وصلت لبي. ولكن بلاتي منين نبداو بالناقص 2 بي تاعنا. نبداو بناقص 2 بي. اعاده. نبدا من ناقص 2 بي. ناقص 2 بي ونبقى غادي في المنحنى الموجب. ناقص 2 بي. وصلت لناقص بي. وصلت ل 0. وصلت لبي. ساليت المجال. اوكي. ديما عرف الطريقه. عرف المجال ديالك كيفاش غادي يمشي. دابا ممكن نديرو لا طاب دو سين. ندير لا طاب دو سين فيت في. ناخذ لورانج. ناخذ بون اكس. المجال عندي من ناقص 2 بي حتى بي. الحاجه اللي كندرس الاشاره ديالها مقارنه مع الزيرو هي هذه. 1 ناقص راسين 2 كوسينوس اكس. الحلول اللي لقينا مرتبين. غنطلق من ناقص بي. ناقص بي على 4. ناقص 7 بي على 4. وصلت لاش هنا؟ وصلت لبي. هادي ديجا درتها. لاش وصلت لزيرو. بي على 4. وصلت لبي. ساليت المجال. وصلت لبي. صافي. اذا وصلت لبي. اذا باش ترتب الحلول كنساعدك باش ترتب الحلول. ديما نبدا من بون انف. ناقص 2 بي. شي الخطا اللي كنديرو دائما. ديما نبدا من لابورن انف. شنو باش نطقس؟ نبدا من لابورن انف. ما بديتش من لابورن انف. بديت من هنا. بديت من نابورت كوا. حطيت يدي على نابورت كوا. نبدا من لابورن انف. اذا نبدا من لابورن انف. شنو هو لابورن انف؟ هو ناقص 2 بي. ناقص 2 بي ياك. ونبقى غادي كنرتفع. صافي. ناقص 2 بي وبقيت غادي كنرتفع. ناقص 7 بي على 4. ديما بدا من لابورن انف. باش ترتب الحلول. شي الحلول اللي رتبتيهم خاطئين راه كلشي عندك خطا.
مجموعه الحلول تكون عندك خطا. اذا باش ترتبهم مزيان بدا من لا بورن انفيريور، يعني هذا المجال اللي كنتخدم فيه بدا بالاصغر حاجه اللي هي ناقص 2 بي، وانت غادي كترتفع هي ناقص 2 بي، وانت غادي كترتفع حتى توصل للبي. اذا ناقص 2 بي وصلت لناقص 7 بي على 4، راه كتبتها وصلت لناقص بي على 4، وصلت بي على 4، عاد وصلت للبي. اذا هما ترتبوا عندي مزيان. اذا هادو سون دي سوليسيون. سي بيان. فوالا دابا نشوفوا الخانه الاولانيه شنو غادي يوقع فيها. شتي الا لقيتي الخانه الاولى ممكن نعمر بالعكس نبقى غادي بالعكس. خرجت لي هذه ناقص زائد ناقص زائد، خرجت هنا زائد ناقص، ولكن واخا هكا حنا نمشيو غير بشويه عليه. يلا نبداو من ناقص 2 بي. ها ناقص 2 بي، من ناقص 2 بي في هاد البلاصه من ناقص 2 بي وصلت لناقص 7 بي على 4. كي داير لورونج كي داير اصغر من الصفر، يعني ناقص 7 بي على 4. نستمر من ناقص 7 بي على 4 حتى ناقص بي على 4. كي داير بلونش كي داير بوزيتيف، يعني بوزيتيف اكبر من الصفر. دابا من ناقص بي على 4 نزيد نستمر من ناقص بي على 4 حتى بي على 4. كي داير اورانج يعني نيجاتيف، من بي على 4 حتى البي صافي ما نجيش نستمر صافي ساليت حتى البي. بلونش يعني كي داير بوزيتيف. اذا حنا عمرنا الجدول. لاحظتوا دائما كتكون القضيه ناقص زائد، ولكن مع ذلك انا كنصحكم سير لوجيكمون، بقى غادي حيت ماشي دائما صالحه لنا القضيه، ماشي دائما صافي ماشي دائما. اذا فوالا سي بيان. اذا حنا وصلنا لهاد لاطاب دو سي. دابا ممكن نحط لا سوليسيون اس. شنو بغينا حنا ديك الساعه؟ بغينا اصغر من الصفر، يعني نيجاتيف. هادي يعني من ناقص 2 بي حتى ناقص 7 بي على 4. ناقص 2 بي شكون اللي غادي يقول لي واش مسدود ولا محلول؟ هي البلاصه فين عندي المجال المقترح. ناقص 2 بي محلوله اوفير، وناقص 7 بي على 4 اللي هو عباره عن حل المعادله. اذا نشوف المتراجعه فيها او تساوي، اذا فيرمي اتحاد. ها الناقص الثاني من ناقص بي على 4 حتى بي على 4. بجوجهم عباره عن حلول، بجوجهم عباره عن حلول ديال المعادله. كاينه او تساوي المعادله، اذا داخلين. اذا يلا فوالا سي لا سوليسيون. هما هادو لي زيكس لي فالور دو اكس بوغ ليكيل واحد ناقص راسين دو كوسينوس دو اكس اصغر او تساوي اصفر. اذا هذاك هي لا سوليسيون. اذا حاولوا دائما ديروا لو سيركل ديالكم بهذه الطريقه هذه. تكتبوا لو بوان، تكتبوا هذه القيمه، تشوفوا جوج ديال الطروفه، وهذا الطرف الاول اللي كتب عليه شكون هي اللي فيه اكبر من الصفر، والطرف الاخر شكون هي اللي فيها اصغر من الصفر، باش تسهل عليك في لاطاب دو سي. كتولي كديري بحال هكا، انت غادي في البيض صافي كبر من الصفر بوزيتيف، انت غادي في الاورانج صغر من الصفر نيجاتيف. ديما دير بهذه الطريقه هذه، تابع لاطاب دو سي، تابع لا سوليسيون. اذا كتلاحظوا كاينه لا ديفيرونسي شويه. شنو اللي تزاد لكم في هذا الفيديو؟ العدد اللي مضروب في الكوسينوس ولا اللي مضروب في السينوس. اذا كان نيجاتيف راه كتقلب الامور، شوف هنا كانت عندك اصغر، شوف شنو ولات باش قديتيها، باش بدلتي من المقارنه مع زيرو، بدلتي المتراجحه بالإيكيفالونس، خليتي كوسينوس بوحدو ولا السينوس بوحدو على حسب المتراجحه اللي عندي. انا خليت كوسينوس بوحدو، شنو ولا كبر ولا صغر؟ واش بقات صغر؟ ما بقاتش صغر، كانت صغر ولات شنو؟ ولات كبر. شكون اللي خلاها هكا؟ العدد اللي مضروب في كوسينوس كي داير نيجاتيف. صافي متفقين؟ اذا دابا الجزء على الدائره اللي غادي تكون فيه كوسينوس اكس كبر من راسين دو سور 2، شنو غادي يكون كيمثل واحد ناقص راسين دو كوسينوس اكس صغر من زيرو، يعني نيجاتيف ناقص على الطابلو. صافي متفقين؟ اذا نتمنى نكون مفهوم داكشي. عاودوا لا سوليسيون، حاولوا تفهموا، وسيرتو لا فيديو بقاو تصنتوا بزاف في لي زيكسبليكاسيون. بقى ترجع عاود لا فيديو حتى 3 فوا حتى 4 فوا، ماشي مشكل. اوكي المهم اننا في الاخر نميموريزيو هاد لاستيوس ونفهموا اكثر. بون شونس.